القضاء على الروتين اليومي ومتاعب العمل وزيادة الألفة والمحبة بين الموظفين هي العناوين الأبرز التي تصدرت بطولة وزارة الشباب والرياضة بكرة الصالات، والتي استمرت لفترة طويلة بين الفرق التي مثلت الوزارة. البطولة استمرت لمدة شهرين، كانت بطولة ناجحة جدا، وبالمستقبل إن شاء الله القريب ستكرر هكذا بطولات بالتعاون مع كافة دوائر الوزارة. شكرا للقناة الرياضية العراقية على دعمها وتواصلها مع قسم الأنشطة الرياضية ومع وزارة الشباب والرياضة. بطولة دوائر وأقسام وزارة الشباب والرياضة هو تقليد سنوي اعتادت عليه الوزارة قيمة بمشاركة حوالي أكثر من 16 فريق تمثل معظم الدوائر والأقسام في هذه الوزارة، والأهداف أكيد هي أهداف أنه كسر الروتين اليومي وخلق أجواء رياضية وجوانب بدنية، بالإضافة إلى اكتشاف المواهب واختيار الأفضل من بين اللاعبين لزجهم ضمن فريق راح يمثل وزارة الشباب والرياضة في البطولات الخاصة بوزارات الدولة. فريق الإدارة والقانونية وفريق الأقاليم نجحا من الوصول إلى المباراة الختامية. اللقاء بدأ بسرعة كبيرة، الطرفان حاول كل واحد منهم تسجيل إصابة، إلا أن فريق الأقاليم كان هو الأسرع بتسجيل الأهداف ليبتعد بالنتيجة. المتأخر حاول معالجة الأمر، لكن دقائق الشوط الأول انتهت لصالح الأقاليم ب3 أهداف لهدف. الشوط الثاني لم يتغير الحال فيه، الأفضلية والسيطرة بقيت بيد الأقاليم، وهذا الأمر مكنهم من الوصول إلى خط النجاح ب6 أهداف لهدفين. فوزنا اليوم كدائرة هو أكيد هو لا يعني شيء بقدر ما يعني بأنه تجمعنا هذا الجميل اللي كان حاضر بالنسبة لنا. احنا دائما نفوز بالبطولات، فهذا الشيء طبيعي بالنسبة لنا، لكن بنفس الوقت نعلم تماما بأنه الرياضة هي تجمع، وهي رسالة محبة مودة وأخاء. مشينا مشوار حلو بهاي البطولة، قدمنا أداء رائع، فزنا على كثير من الدوائر، لكن بالنهاية الحظ ما حالفنا. مبارك الفرق الفائزة الثلاث، مبارك أن حصلنا على المركز الثالث، وإن شاء الله نتأمل إقامة هكذا مهرجانات غير كرة القدم لإتاحة الفرصة للموظفين اللي عندهم هواية أكثر من كرة القدم. الصفحة الأخيرة من البطولة تم توزيع الجوائز على الفرق الفائزة. المركز الأول كان من نصيب الأقاليم، أما المركز الثاني فحصل عليه الإدارة والقانونية، وكان الترتيب الثالث لصالح تكنولوجيا المعلومات. فريق الأقاليم قال كلمته بقوة ليكسب لقب هذه البطولة الذي جاء بتضافر جهود أفراده بعد أن قدموا أجمل وأحلى المستويات في هذه المسابقة الجميلة بكل شيء. زيد غالب، العراقية الرياضية، بغداد.